patterns. او الثلاثينات سمحتي في خدمة اللي كانت assez stable وكتدخل لك مدخول زوين، دزتي من واحد ال bad routine وخديتي بزاف ديال les risques اللي صعاب، واحد القرارات اللي très risqués. فهذه هي القصة ديالي ونعاودها لكم en bref. كي دايرين؟ ça va؟ j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما وعدتكم في اول فيديو، نحاول ما امكن في هذه القناة ننوع لكم les sujets حتى نشوف شنو le concept اللي يقدر يعجبكم اكثر. la vidéo اللي درت فيها l'introduction دويت على واحد الموضوع اللي جاو عليه pas mal de commentaires، والصراحة انا بغيت ندوي لكم على شي حوايج اللي حتى انا كيتوشيوني ونوعا ما يقدروا يكونوا كيقيسوا حتى بزاف الناس. فعلاش لا انا نعطيكم ال point de vue ديالي، نسمع لكم حتى نتوما à travers les commentaires، تشاركوني الاراء ديالكم. ف le sujet اللي كنت جبت في l'introduction هو ال sujet ديال الوقت، comme quoi حنا الجيل ديال التسعينات الثمانينات مازال كنحسوا براسنا bloqués في العشرين وباغي نديرو بزاف د الحوايج، و en même temps كنحاولوا نجريو باش نلحقوا. كتبغي تاخذ واحد القرار ما كيكونش عندك le courage انك تفونسي. مهم بلا ما نهضروا على tout ce qui est réseaux sociaux، باللي حنايا في واحد الوقيته اللي كاين واحد le flux ديال les données بزاف، du coup ما كتعرفش راسك فين tu dois te situer. المهم كتلف بهذا المفهوم كتلف. Je pense que voilà، بزاف الناس عندهم le même sentiment، le même avis que moi. Personnellement، كيف ما شفتوا في le début ديال la vidéo، c'était en bref، هذوك هما les titres clés. فنحاول نعاود لكم en bref شنو le trajet، شنو ال parcours اللي دزت منه. l'âge ديال 24 ans خديت الماستر ديالي، كنت تكون عندي اول تجربه professionnelle في une boîte، في une multinationale، ب un salaire مزيان وكل شيء. والحمد لله ديك التجربة دازت مزيانه و j'ai eu un très très bon feedback من عند الناس اللي كنت خدام معاهم. ديك l'âge ملي كانت عندي 24 عام كان عندي واحد ال expectation كبيره. كنت كنقول بغيت من داكشي اللي كنبغي ندير نعيش، ماشي ندخل فلوس. هي راه الفلوس راه بالفلوس تقدر تعيش، ولكن شنو هو le but ديالي ولا شنو كان ال big dream ديالي؟ نعيش à travers الموسيقى، à travers la chanson et la musique. كنت دوزت عام مع ديك ال multinationale. du jour au lendemain كناخذ القرار ديالي انني غادي نديميسيوني ماشي. فحطيت la démission. تما كان واحد ال choc كبير. اي واحد كنت كنقول له بلي خرجت من ديك la boîte كان كيتصدم، علاش، كيفاش، كدا. خديت داك le pas وقلت لا، انا غادي ناخذ واحد القرار اللي انا مقتنع به واللي انا عاجبني. فهاد الشيء اللي كان. ولكن انا اللي اثر فيا اكثر من بعد ماشي هو انا القرار اللي خديته، اللي اثر فيا هو ال feedback ديال الناس، بحال فهمتي ما عرفت شنو درت. خرجت من ديك الخدمه، صافي تقطعت النعمه. فانا هذاك ال feedback، le retour ديال الناس كان كثر، كان الضرر ديالو كثر من اني خديت ديك القرار بطريقة شخصيه. من مورا ما خديت ديك القرار، bien sûr حاولت انني ندير داكشي اللي كنبغي ندير، autoproduction، خرجت شحال من single. afterwards تنقول شنو la seule solution اللي غتبقى ليا؟ هي كنت كندير مثلا des pauses، مثلا 6 شهور، 7 شهور، تنخدم في داكشي اللي كنبغي، عاوتاني كنرجع le monde du travail، le salariat، كتلقى واحد ال salaire في كل الاخر ديال كل شهر. وكنت عايش في ديك ماشي ups and downs، ولكن كندوز من واحد les stratégies اللي ماشي 100% opérationnelles، ما تينجحوش ليا، تنعاود نرجع le salariat. علاش؟ حيت le salariat كيوفر لك واحد ال comfort zone. المهم وليت كنعيش في ديك الدوامة حتى كتلقى راسك كيدوز الوقت، كيدوز العمر، كيدوز شحال من حاجه. واش it's a good decision، bad decision؟ كتبقى كتبيدالي. مليت من كاع هاد التجارب، و des fois كتبغي تخوي قلبك ل des personnes تيكونوا قراب. des fois تيكون داكشي réconfortant، ولكن des fois كتخرج كتقول زعما كون غير ما قلتش. mais من بعد فهمت. هذه القهوة اللي كنشرب داخله في الاشاره. Un grand pourcentage من الناس كيبغيوك تبع their life patterns، او لا هما الرؤية ديالهم للحياه، كيف ما هما كيشوفوا مثلا les étapes اللي هما راسمينهم في حياتهم، كيبغيوك حتى انت تتبع les mêmes étapes. الا انت درتي مثلا شي حاجة في شكل او لا كذا، كيشوفوك بواحد ما عرفتش، peut-être حيت هما ما عندهمش le courage انهم ياخذوا واحد الحوايج risqués، يعطيوك واحد الطاقة ديال بحال كيبغيو يبلوكيوك. كاينين الناس اللي ما كيديروهاش زعما بطريقة عن قصد، ولكن هذاك le fait واحد l'énergie كتوصلك منهم، ما عرفتش كيفاش نشرحها، ولكن peut-être نتوما غتفهموني. قليل، نسبه قليله من الناس انها اللي كتبغي تعيش من داكشي اللي كتبغي دير، او اللي كتقنع بواحد le salaire قليل. كل واحد و la vision ديالو. وانايا كيف ما قلت لكم، خديت بزاف ديال القرارات qui sont hyper hyper risqués. كنت كندم عليهم في واحد الفتره، ولكن مع الوقت كتقول لا، peut-être درت هذاك القرار ومن بعد voilà، ها هما les résultats. واخا بعد الخطرات يقدروا يجيو دوك les résultats after years and years and years. غير هو ما خاصكش تطيح في الفخ ديال انك تبقى تسائل بينك وبين راسك واش درت the right decision or not. لا، انا ماشي في en position باش انني نعطي advices، ولكن كيف ما قلت لكم، كنعاود لكم على انا شنو le parcours اللي دزت منه. فما بين الحوايج اللي je pense كلاو ليا من وقتي، le trajet اللي ما خديتش زعما trajet واحد où j'ai percé، بحكم كيف ما قلت لكم كيكونوا des conditions، كيكونوا des obstacles، كيكون peut-être même بينك وبين راسك ما كتكونش واثق 100% وما كت investir ش وقتك في 100%، و peut-être كتكون في واحد le réseau، في واحد le cercle اللي ما كيخليكش انك ت avancer وما كيخليكش تكون عندك ديك la vision، واحد l'enchaînement اللي ساهل. انا حاليا دابا كنبدا من ال zéro. جيت لكندا، I don't know هنايا ال opportunities. ملي كتجي هنايا الغربة بوحدك and you're starting from scratch، ما كتعرفش شنو les étapes اللي جايين، et surtout الواحد اللي غيجي في الثلاثينات، ما غيجيش مثلا، مازال الناس اللي كيجيو هنا على l'âge ديال 20، 21، 22، 23، تيجيو pour des études او لا تيخدموا في شي حاجة وكيبقاو en même temps خدامين وتيقراو. Voilà، j'espère ما نكونش طولت عليكم، وبلا ما نعاود لكم، ديروا abonner، ديروا subscribe، خليو لي commentaire. Take care، تهلاو ليا في راسكم و see you.